5000 دينار وجيت يم ام احمد ولقيت هذا الزبيدي كلش عجبني. شوفوا لي هذا الزبيدي، ايش قد سعر هذا ام احمد؟ خمسة لي غير يعني اخذها برجعها هاي. رحم الله والديك عيوني. هنا كلش قوي موجود يم احمد، بس باعوا لي السمكايه كبراته، اقوى زبيدي موجود يم احمد. راح اصور لكم vlog كامل والسمك الجديد موجود عندنا. السمك العالم يقولون من عرفه يعني شلون خايس او في شيء من هذا خايس، يعني من ورا الخياشيم يصير حمراء، مو صح ولا غلطان؟ من العالم شلون يعرفون؟ اي. السكين هذا نغنغه احمر. يعني هاي المعلومة يعرفوها انه من احمر يعني هذا مو ابيض. الى ابيض هاي تعبانة. ها تعبانة. اي. هذا بني مال عمارة. هذا بني مال عمارة. هذا ايش قد سعره هاي؟ هذا البني مال عمارة يبيعونه ب 20، انا ابيع ب 15، ب 5. هذا ب 6 الكيلو تبيعيه ب 5، ب 4000 هذا الكيلو مالته. هاي انت مقصقصه مو؟ اي هاي وصل. هذا مال تقلاع. عاشتي. احمر وما تقلا يصير يخبل يصير مو؟ شيلو. الثرب هاي سعره 5000 دينار، الكيلو بخمسة. اقوى سمكة مال تونه يا ام احمد ما بيها عظم، راوينا اياها ام احمد السمكة. هاي السمكة قد سعرها ام احمد؟ 2 اثنين بسوق مريدي. اول ما تبدي بسوق مريدي. هذا هي هذا سوق مريدي اول ما تجي من هنا. في السيارات مال كربلاء. خلف السيارات مال كربلاء هياتها ام احمد.